كلمة عظيمة لا يقف أمامها الذنب مهما بلغ هذا الذنب. ومن يعمل سوءا أو يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. كلمة أستغفر الله كلمة عظيمة تنهد بها ذنوب العمر كله. لا تتعاظم على الله ذنب ولا تستخف بكلمة أستغفر الله. أنت الذي من لطفه وجميله تسقي الذي لم ينحني ذعاني. يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم. اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا. حتى فؤادي لو تعاظم كبره أو كان صخرا